الدين واحد، لا تخلي الاجنبي يبعدك عني. هذا مدسوس اللي يفرق، هذا شيعي هذا سني، هاي فتنة من الاجانب بيها تدري شغب فني. تريد الاجانب تفتك بهالخوة وتسلب شما بالشعب همة وقوة، حتى تمص دماء وبيت تروى. انظر عملها بفلسطين ايش سوى، لو ما تفرقت بعض المجرمين والخوانة ما راحت فلسطين، لو ما تفرقت بعض المجرمين والخوانة ما راحت فلسطين. عار على العرب عار، لو ما تاخذ الثار، تحنى الأجنبي بدم الضحايا.